بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. فهذا المجلس الحادي عشر في شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. قال الترمذي وهو أبو عيسى: فأما من أقام الإسناد وحفظه وغير اللفظ فإن هذا واسع عند أهل العلم إذا لم يتغير المعنى. نعم. قال: حدثنا محمد بن بشار وحدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن مكحول عن واثلة بن الأسقع قال: إذا حدثناكم على المعنى فحسبكم. فأما محمد بن بشار هو ابن عثمان العبدي أبو بكر البصري بن دار حافظ، توفي سنة 252 هجري، وممن أخذ عنه الجماعة البخاري ومسلم وأبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه رحمهم الله تعالى. وأما معاوية ابن صالح بن حدير، وقيل ابن عثمان بن سعيد بن سعد بن فير الحضرمي، صدوق له أوهام، توفي سنة 158 وقيل بعد 170 هجري، وممن أخذ عنه الليث بن سعد وعبد الله بن وهب رحمهم الله تعالى. وأما العلاء بن الحارث وابن عبد الرحمن هو ابن عبد الوارث الحضرمي وهو صدوق. العلاء بن الحارث هو ابن عبد الوارث الحضرمي، صدوق لكن رمي بالقدر وقد اختلط، توفي سنة 136 هجريا، وممن أخذ عنه عبد الرحمن الأوزاعي. وأما مكحول فهو الشامي أبو عبد الله، ويقال أبو أيوب، ويقال أبو مسلم، ثقة فقيه كثير الإرسال، توفي سنة 119 هجريا، وممن أخذ عنه الحجاج بن أرطأة. وأما واثلة بن الأسقع ابن كعب بن عامر، صحابي جليل من أهل الصفة رضي الله عنه. قال الإمام الترمذي: حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن أيوب عن محمد بن سيرين قال: كنت أسمع الحديث من 10 اللفظ مختلف والمعنى واحد. نعم. أما يحيى بن موسى وابن عبد ربه بن سالم الحداني أبو زكريا البلخي السختياني، ثقة، توفي سنة 240 هجريا، وممن أخذ عنه الإمام البخاري وأبو داود والترمذي والنسائي رحمهم الله تعالى. قال الترمذي: حدثنا أحمد بن منيع حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن ابن عون قال: كان إبراهيم النخعي والحسن والشعبي يأتون بالحديث على المعاني، وكان القاسم بن محمد ومحمد بن سيرين ورجاء بن حيوة يعيدون الحديث على حروفه. أما أحمد بن منيع هو ابن عبد الرحمن أبو جعفر البغوي الأصم، حافظ صاحب المسند، توفي سنة 160 هجريا، ممن أخذ عنه الجماعة سوى الإمام البخاري. وأما محمد بن عبد الله وابن المثنى بن عبد الله بن أنس بن مالك الأنصاري، صدوق، توفي سنة 215 هجريا، وممن أخذ عنه البخاري وأحمد بن حنبل رحمه الله تعالى. وأما ابن عون هو عبد الله بن عون بن أرطبان المزني أبو عون البصري أحد الأعلام، توفي سنة 150 هجريا، وممن أخذ عنه إسماعيل بن علي رحمه الله تعالى. وأما الشعبي هو عامر بن شراحيل، وقيل ابن عبد الله بن شراحيل، وقيل ابن شراحيل بن عبد الله الشعبي أبو عمرو الكوفي أحد الأعلام،
توفي سنة 100 هجريا رحمه الله تعالى. أما القاسم بن محمد هو ابن أبي بكر الصديق القرشي التيمي أبو محمد، ويقال أبو عبد الرحمن المدني، أحد الفقهاء بالمدينة، توفي سنة 106 هجريا رحمه الله تعالى. وأما رجاء بن حيوة وابن جرول، ويقال جندل بن الأحنف بن الصمت الكندي أبو المقدام، ويقال أبو نصر الشامي الفلسطيني، ويقال الأردني، من جلة العلماء، فقيه ثقة، توفي سنة 112 هجريا. قال الإمام الترمذي حدثنا علي بن خشرم أخبرنا حفص بن غياث عن عاصم الأحول قال قلت لأبي عثمان النادي إنك تحدثنا بالحديث ثم تحدثنا به على غير ما حدثنا، قال عليك بالسماع الأول. أما علي بن خشرم هو ابن عبد الرحمن بن عطاء أبو الحسن المروزي الحافظ والثقة النسائي، توفي سنة 160 هجريا، ممن أخذ عنه مسلم والترمذي والنسائي. وأما حفص بن غياث بن طلق هو ابن طلق ابن معاوية بن مالك بن الحارث النخعي، ثبت إذا حدث من كتابه، توفي سنة 194 أو 195 هجريا، وممن أخذ عنه ابن حنبل وابن راهويه رحمه الله تعالى. وأما عاصم الأحول هو ابن سليمان أبو عبد الرحمن البصري مولى بني تيم، ثقة من الحفاظ، توفي سنة 140 هجريا، ممن أخذ عنه ابن علية رحمه الله تعالى. وأما أبو عثمان النادي هو عبد الرحمن بن مل بن عمرو بن عدي بن وهب بن ربيع بن سعد الكوفي، سكن البصرة، ثقة ثبت، توفي سنة 95 هجريا، وممن أخذ عنه أيوب السختياني وثابت البناني رحمه الله تعالى. قال الترمذي حدثنا الجارود حدثنا وكيع عن الربيع بن صبيح عن الحسن قال إذا أصبت المعنى أجزاء. أما الجارود هو ابن معاذ السلمي أبو داود، ويقال أبو معاذ الترمذي، ثقة ولكنه رمي بالإرجاء، توفي سنة 244 هجريا، وممن أخذ عنه الترمذي والنسائي رحمه الله. قال الترمذي حدثنا علي بن حجر أخبرنا عبد الله بن المبارك عن سيف بن سليمان قال سمعت مجاهدا يقول أنقص من الحديث إن شئت ولا تزد فيه. أما علي بن حجر وابن إياس السعدي أبو الحسن المروزي، ثقة حافظ، توفي سنة 244 هجريا، وممن أخذ عنه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي. وأما سيف بن سليمان ويقال ابن أبي سليمان المخزومي مولاهم أبو سليمان المكي، ثقة رمي بالقدر، توفي سنة 150 هجريا، وممن أخذ عنه حماد بن أسامة والثوري. وأما مجاهد بن جبر ثقة إمام في التفسير، توفي في سنة 101 هجريا أو بعده. قال الترمذي حدثنا أبو عمار بن حريث أخبرنا زيد بن حباب عن رجل قال خرج إلينا سفيان الثوري فقال إن قلت لكم أنا أحدثكم كل ما سمعت فلا تصدقوني إنما هو المعنى. أما الحسين أبو عمار الحسين بن حريث بن الحسن بن ثابت بن قطبة الخزاعي المروزي مولى عمران بن حسين، ثقة، توفي سنة 244 هجريا. وأما زيد بن الحباب ابن الري هو ابن الريان وقيل ابن رومان التيمي أبو الحسين العكلي الكوفي، صدوق يخطئ في حديث الثوري، توفي سنة 230 هجرية. نعم. قال الترمذي أخبرنا الحسن بن الحريث قال سمعت وكيعا يقول إن لم يكن المعنى واسعا فقد هلك الناس، على ذلك أنهم يروون بالمعنى. وقد قال ابن رجب حديث واثلة بن الأسقع الموقوف ذكره في تاريخه، وذكر أن أبا نعيم النخعي رواه عن العلاء بن كثير عن مكحول عن واثلة مرفوعا قال ولا يصح، والعلاء بن كثير منكر الحديث.
ومقصود الترمذي رحمه الله تعالى بهذا الفصل الذي ذكره ها هنا أن من أقام الأسانيد وحفظها وغير المتون تغييرا لا يغير المعنى أنه حافظ ثقة يعتبر بحديثه، فبنى ذلك على أن رواية الحديث بالمعنى جائزة، وحكى عن أهل العلم وكلامه يشعر بأنه إجماع، وليس كذلك، بل هو قول كثير من العلماء، ونص عليه أحمد وقال ما زال الحفاظ يحدثون بالمعنى، وإنما يجوز ذلك لمن هو عالم بلغات العرب بصير بالمعاني عالما بما يحيل المعنى وما لا يحيله. نص عليه ذلك الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. وقد روى كثير من الناس الحديث بمعنى فهموا منه فغيروا المعنى، مثل ما اختصر بعضهم من حديث عائشة في حيضها في الحج أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها وهي حائض انقضي رأسك وامتشطي، وأدخله في أبواب غسل الحيض، وقد أنكر ذلك على من فعله لأنه يخل بالمعنى، فإن هذا لم تؤمر به في الغسل من الحيض عند انقطاعه، بل في غسل الحيض إذا أرادت الإحرام وهي حائض. قال ابن رجب روى بعضهم حديث إذا قرأ يعني الإمام فأنصتوا بما فهموا من المعنى، فقال إذا قرأ الإمام ولا الضالين فأنصتوا، فحملوا على فراغه من القراءة لا على شروعه فيها. وروى بعضه حديث كنا نؤديه على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يريد زكاة الفطر فصحف نؤديه، فقال نورثه، ثم فسره من عنده فقال يعني الجد. كل هذا تصرف سيء لا يجوز مثله. نعم. فأما الرواية بلفظ آخر يخل بالمعنى فهو الذي ذكر الترمذي جوازه عند أهل العلم. فأما الرواية بلفظ آخر لا يخل، أظن أنه لا يخل بالمعنى، فهو الذي ذكر الترمذي جوازه عند أهل العلم، وذكر عمن ذكره من السلف. وروي عن الحسن أنه استدل بأن الله يقص قصص القرون السابقة بغير لغاتها. وروى قتادة عن زرارة بن أوفى قال لقيت عدة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فاختلفوا علي في اللفظ واجتمعوا في المعنى، يعني يرون الأحاديث بالمعاني. وقد روى إجازة ذلك أيضا عن عائشة وأبي سعيد الخدري وابن عباس، وفي أسانيده نظر. وروى معناه عن ابن مسعود وأبي الدرداء وأنس أنهم كانوا يحدثون عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم يقولون أن نحو هذا أو شبهه، وكان يقول أنس أو كما قال، وهو أيضا قول عمرو بن دينار وابن أبي نجيح وعمرو بن مرة وجعفر بن محمد وحماد بن زيد ويحيى بن سعيد ويزيد بن هارون وابن عيينة وأبي زرعة. وحكي عن أكثر الفقهاء وروي فيها أحاديث مرفوعا لا يصح شيئا منها. وكان ابن عمر رضي الله عنه يشدد لفظ الحديث وينهى عن تغيير الشيء منه، كذلك محمد بن سيرين والقاسم بن محمد ورجاء بن حيوة، وهو قول مالك في حديث النبي صلى الله عليه وسلم خاصة دون حديث غيره. وروي عنه قال أستحب ذلك. وحكى الإمام أحمد عن وكيع أنه كان يحدث على المعنى، وأن ابن مهدي كان يتبع الألفاظ ويتعاهدها. ورخص طائفة في النقص في الحديث للشك فيه دون الزيادة منهم مجاهد وابن سيرين. وروي أيضا عن مالك أنه كان يترك منه كل ما شك فيه. وقد قال ابن حبان في أوائل كتاب الضعفاء لفظ الحافظ إذا حدث من حفظه وليس بفقيه لا يجوز عندي الاحتجاج بخبره، لأن الحفاظ الذين رأيناهم أكثرهم كانوا يحققون الطرق والأسانيد دون المتون،
ولقد كنا نجالسهم برهة من دهرنا على المذاكرة ولا أراهم يذكرون من متن الخبر إلا كلمة واحدة يشيرون إليها. قال وما رأيت على أديم الأرض من كان يحسن صناعة السنن ويحفظ الصحاح بألفاظها ويقوم بزيادة كل لفظ زاد في الخبر ثقة حتى كأن السنن نصب عينيه إلا محمد بن إسحاق بن خزيمة فقط، فإذا كان الثقة الحافظ لم يكن بفقيه وحدث من حفظه ربما قلب المتن وغير المعنى حتى يذهب الخبر عن معنى ما جاء فيه ويقلبه أي شيء ليس منه وهو لا يعلم، فلا يجوز عندي الاحتجاج بخبره من هذا نعته إلا أن يحدث من كتاب أو يوافق الثقات فيما يرويه من متون الأخبار. انتهى. قال ابن رجب وفيما ذكر نظر. نعم، وفيما ذكر ابن حبان وفيما ذكر نظر، وما أظن سبك إليه ولو فتح هذا الباب لم يحتج بحديث انفرد به عامة الحفاظ من المحدثين كالأعمش وغيره ولا قائل بذلك، اللهم إلا أن يعرف من أحد أنه كان لا يقيم متون الحديث فيتوقف حينئذ في من انفرد به. فأما هذا الظن في من ظهر حفظه وإتقانه فلا يكفي في رد حديثه، والله أعلم. قال أبو عيسى وإنما تفضل أهل العلم بالحفظ والإتقان والتثبت عند السماع مع أنه لم يسلم من الحفاظ من الخطأ والغلط كبير أحدا من الأئمة من حفظهم. نعم، وإنما تفاضل أهل العلم بالحفظ والإتقان والتثبت عند السماع مع أنه لم يسلم من الخطأ والغلط كبير أحد من أئمة أحد من الأئمة مع حفظهم. معنى ذلك أن الحفاظ لم يسلم منهم أحد في الخطأ، والله أعلم. حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع قال لي إبراهيم النخعي إذا حدثتني فحدثني عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير فإنه حدثني مرة بحديث ثم سألت بعد ذلك بسنين فما أخرم منه حرفا. وحدثنا أبو حفص عن عمرو بن علي حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن موسى عن منصور قال قلت لإبراهيم ما لسالم بن أبي الجعد أتم حديثا منك؟ قال لأنه كان يكتب. حدثنا عبد الجبار بن العلاء بن عبد الجبار حدثنا سفيان قال عبد الملك بن عمير إني لأحدث بالحديث فما أدع منه حرفا. حدثنا الحسين بن مهدي البصري حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر قال قتادة سمعت أذناي شيئا قط إلا وعاه ما سمعت أذناي شيئا قط إلا وعاه قلبي. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال ما رأيت أحدا أنص للحديث من الزهري. قال حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري حدثنا سفيان بن عيينة قال أيوب السختياني ما علمت أحدا كان أعلم بحديث أهل المدينة بعد الزهري من يحيى بن أبي كثير. قال حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد قال كان ابن عون يحدث فإذا حدثت عن أيوب بخلافه تركه فأقول قد سمعت فيقول إن أيوب أعلمنا بحديث محمد بن سيرين. وحدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله المديني قال قلت ليحيى بن سعيد أيهما أثبت هشام الدستوائي أم مسعر؟ قال ما رأيت مثل مسعر كان مسعر من أثبت الناس. قال حدثنا أبو بكر عبد القدوس بن محمد قال حدثني أبو الوليد قال سمعت حماد بن زيد يقول ما خالفني شعبة في شيء إلا تركته. قال أبو بكر وحدثني أبو الوليد قال لي حماد بن سلمة إن أردت الحديث فعليك بشعبة حدثنا بي عبد الحميد.
قال حدثنا أبو داود قال شعبة ما رويت عن رجل حديثا واحدا إلا أتيت أكثر من مرة، والذي رويت عنه 10 أحاديث أتيته أكثر من 10 مرارا، والذي رويت عنه 50 حديثا أتيت أكثر من 50 مرة، والذي رويت عنه 100 أتيت أكثر من 100 مرة، إلا حيان البارقي فإني سمعت منه هذه الأحاديث ثم عدت إليه فوجدته قد مات. قال وحدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا عبد الله بن أبي الأسود حدثنا ابن مهدي قال سمعت سفيان يقول شعبة أمير المؤمنين في الحديث. حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال سمعت يحيى بن سعيد يقول ليس أحدا أحب إلي. نعم، ليس أحد أحب إلي من شعبة ولا يعدله أحد عندي، وإذا خالفوا سفيان أخذت بقول سفيان. قال علي قلت ليحيى أيهما أحفظ للأحاديث الطوال سفيان أو شعبة؟ قال كان شعبة أمر فيها. قال يحيى وكان شعبة أعلم بالرجال فلان عن فلان، وكان سفيان صاحب أبواب. حدثنا عمرو بن علي قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول الأئمة في الأحاديث 4 سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي وحماد بن زيد. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال سمعت وكيع يقول قال شعبة سفيان أحفظ مني، ما حدثني سفيان عن الشيخ بشيء فسألت إلا وجدته كما حدثني، يعني لا يغير الألفاظ. سمعت إسحاق بن موسى الأنصاري قال سمعت معن بن عيسى القزاز يقول كان مالك بن أنس يشدد في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الياء والتاء ونحوهما. حدثنا أبو عيسى قال أبو عيسى حدثني إبراهيم بن عبد الله بن قريم الأنصاري قاضي المدينة قال مرة مالك بن أنس على أبي حازم وهو جالس فجازه فقيل له لم تجلس؟ فقال إني لم أجد موضعا أجلس فيه وكرهت أن آخذ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قائم. حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال يحيى بن سعيد عن مالك عن سعيد بن المسيب أحب إلي. قال مالك عن سعيد بن المسيب أحب إلي من سفيان الثوري عن إبراهيم النخعي. قال يحيى ما في القوم أحد أصح حديثا من مالك بن أنس، كان مالك إماما في الحديث. سمعت أحمد بن حنبل يقول ما رأيت يعني مثل يحيى بن سعيد القطان. قال أحمد سئل أحمد بن حنبل عن وكيع وعبد الرحمن بن مهدي فقال أحمد وكيع أكبر في القلب وعبد الرحمن إمام. سمعت محمد بن عمرو بن نبهان بن صفوان الثقفي البصري يقول سمعت علي بن المديني يقول لو حلفت بين الركن والمقام لحلفت أني لم أرى أحدا أعلم من عبد الرحمن بن مهدي. قال أبو عيسى والكلام في هذه والرواية عن أهل العلم تكثر، وإنما بينا شيئا منه على الاختصار ليستدل به على منازل أهل العلم وتفاضل بعضهم على بعض في الحفظ والإتقان، ومن تكلم فيه من أهل العلم لأي شيء تكلم فيه. نعم. قال ابن رجب أقسام الرواة وأحكامها. قال ابن رجب في أقسام الرواة وأحكامها قال قد ذكرنا فيما تقدم أن الرواة ينقسمون إلى 4 أقسام، أحدهما من يتهم بالكذب والثاني من لا يتهم لكن الغالب على حديثه الوهم والغلط، وأن هذين القسمين يترك حديثهم إلا لمجرد معرفته، والثالث من هو صادق ويكثر في حديثه الوهم ولا يغلب عليه، وقد ذكرنا الاختلاف في الرواية عنه وتركه، والرابع الحفاظ الذين ينذر أو يقل الغلط والخطأ في حديثهم، وهذا القسم المحتج به بالاتفاق. وقد ذكر الترمذي رحمه الله تعالى حكم الأقسام الثلاثة فيما تقدم، وذكرها هنا حكم القسم الرابع وهم الحفاظ المتقنون الذين يقل خطأهم
وذكر أنه لم يسلم من الغلط والخطأ كبير أحد من الأئمة مع حفظهم، وهو كما قال. فقال ابن معين: من لا يخطئ فهو كذاب، يعني الجميع يخطئ. فقال ابن معين: لست أعجب ممن يحدث فيخطئ، وإنما أعجب ممن يحدث فيصيب. فقال ابن المبارك: ومن يسلم من الوهم؟ قال: وقد وهمت عائشة جماعة من الصحابة في رواياتهم للحديث، وقد جمع بعضهم جزءا في ذلك، ووهم سعيد ابن المسيب ابن عباس في قوله: تزوج النبي صلى الله عليه وسلم ميمونة وهو محرم. فقرأت عن أبي حفص البرمكي الفقيه الحنبلي، وقرأت بخد أبي حفص البرمكي الفقيه الحنبلي: ذكرت لأبي الحسن يعني الدارقطني: جاء عمرو بن يحيى المازني في ذكره الحمار موضع البعير في توجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر، وأن أحدا لم يضعفه بذلك. فقال أبو الحسن: مثل هذا في الصحابة. قال: روى رافع بن عمرو المزني قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على ناقة أو حمل، أفيضعف الصحابي بذلك؟ انتهى. وقد ذكر الأذرم لأحمد أن ابن المديني كان يحمل على عمرو بن يحيى، وذكر له هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على حمار، فقال: إنما هو بعير. فقال أحمد: هذا سهل. وقال حماد بن زيد: قد أخطأ في غير شيء. وقال حماد بن زيد: قد أخطأ في غير شيء. فقال علي بن المديني: المحدثون صحفوا وأخطأوا ما خلا 4: يزيد بن ربيع، وابن علية، وبشر بن المفضل، وعبد الوارث بن سعيد. وقال البرذعي: شهدت أبا زرعة ذكر عبد الرحمن بن مهدي ومدحه وأطنب في مدحه، وقال: وهم في غير شيء. ثم ذكر عدة أسماء صحفها، وقال: قال عن سماك عن عبد الله بن ظالم، وإنما هو مالك بن ظالم. وقال ابن معين: يحيى بن زكريا بن أبي زائدة كيس، لا أعلم أخطأ إلا في حديث واحد. نعم، هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.